زين زين رشيدة، مرحبا بك. اول سؤال ديال من؟ ديال وقيلا فاطمة الزهراء كوين. اش قالت؟ بابا انا عندي 19 عام، اييه 19 عام، كنت تصاحبت مع طبيب شرى لي الذهب وما بقاش عجبني وانا نكركبو وجبت دابا مهندس. هاي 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 هاي، انا ما عجبنيش وشرى لي الذهب وكركبته. كتصاحبي دابا تيا، كتصاحبي انك مطوره دابا كتصاحبي راسك تيا هي هذيك اللي داير عليها الفيلم، والمديره وبنتي اللي بنتي اللي غالطه في الوقت. لا صغر لا زين كيدوم، لا صغر لا زين، وكما درتي للناس غيدار لك. حتى كيسحاب لك المراة زعما المراة هي اللي الضحية، راه كاين شحال من وحده تعدات على راجل وجا راجل بهدله. هاودني منك هاودني منك هاودني منك، حيت شوف اللي بديناه بالقوة كيسالي بالضعف، واللي بديناه بالتحراميات كيسالي ضدنا. وعمري قلبك بالله، هاي على مهندس، هاي على طبيب، ويلي ويلي شي حلمه هادي جيتي عاوتاني لينا حلمه، ياك ياك؟ يلا سير الله يسعدك. عطيني تعريف سعيد الباشا كيبقى باشا. حسناء الله يحفظك ليا العزيزة. كل ساق يسقى مما سقى، ناري ناري ناري، ولا يظلم ربك احدا. غيتا من الكبار ناري عندي مريم، كنشكروك على القلب orange ومرحبا بيك. السعديه تاتي مرحبا بيك في العائلة الكبيرة. كلشي اشترك ليا في العائلة هنا. حدا سميتك بحال ناديه، شو ناديه حدا سميتها طالعه تحية للجميع، هذه اللي كاتبه تحية للجميع حدا سميتها حدا القلب. كنشوف هذوك اللي مشاركين في القلب سبحان الله، كنشوف التعليق ديالهم باش نكون معكم واقعي. تكبيسوا ال partage عبود هلا وغلا بالغالي، عطيوني تكبيسوا ال partage، واللي يقدر يشارك ليا في الهدف بحال عبود مشكور. يلا عطيوني اسئلة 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 الاسئلة. يا ودي كتبي تعليقك انت ملي دخلتي وطلعني الله يحفظك، طلعني الله يحفظك، وانت كتبي على تعليقك. لا حول ولا قوة إلا بالله، غيت الله يكبر بك. كنا دايرين قلب الشه، بارطاجيو لي ال live. واش بغيتوني نجاوب على الأسئلة؟ بغيتوني نجاوب على الأسئلة؟ قولوا خاصنا نوصلوا ل 100,000 و1000 ديال ال partage. يلا وأروا لي الأسئلة. يلا أنا نبدا بقولوا بالاشتراك ونسالي يلا نشوف نحبون. يلا كتبوا لي الأسئلة، ولكن التكبيس وال partage. يلا اليوم ما غنلعبش جوالات دابا، بلاتي عرفتش نلعب جوالات. السؤال لو ممكن، ليش الزوجة إذا بلاتي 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 يا دبي، بلاتي الزوجة إذا شافت زوجها طيب عندها تستغل طيبته. لا، اتصانت ليا، اتصانت ليا، تبا تريب ليا الحفلة. جيتي لحتي ليا train وغيضربني train وغنبقى أنا وياك. على ما عرفتيش أننا ناصر النساء، ما عرفتيش. راه حنا بطبيعتنا كنحبوا كبرياء المرأة، كنحبوا المرأة اللي دايرة لراسها القيمة. دابا تصنت ليا وعطيني ذكائك. دابا هي ملي جربت معاك هاد السياسة ونجحات وانت باقي باغي ترضيها، علاش غتبدلها هي الأخ العزيز؟ علاش ما تبدلهاش؟ غتبقى غادا على ديك المنهجية، حيت هي اللي خلاتك انت تركض ركوض الوحوش، ركض الوحوش عفوا. هانتي وشكون اللي مستافد؟ بنتي. والله ما نجحت، ما نجحاتش انه ولكن تصنت لي، راه خوك، انا راه خوك، ولكن راه زعجت الراحة ديالك، راه خلاتك تجي عند كمال باش وطرح السؤال ديالك. هذا دليل على انك انت باغي تغير فيها شي حاجة، باغي تغير فيها شي حاجة حيت ما باغيش تسمح فيها، حيتاش فهمتي كاين هناك حب وود، كاين وما كايناش. تصنت لي، احسن طريقه يتعامل بها الراجل للمراة، احسن طريقه هو الاحترام والتقدير والتعامل بالمثل. من الناس تصنت لي، عطيني عقلك. انا راجل كنخاف الله معايا، الا انت زعجتي الراحة ديالي غنكون لك اب لوليداتك وراجل كينفق على البيت ديالو. ركز معايا، الا انت رضيتيني وخليتيني مرتاح وما زعجتيش القلق ديالي راحتي، غنكون لك زوج عظيم. وتما فين غادي تبان لها هي الفرق. الا طمحات للراحة ديالك انت خاصها تلقى المقابل اللي هو الاهتمام، كلمة، cadeau، لعيبة، باغا شي حاجة، فهمتي؟ الوعود ما تكونش كاذبة. وراه كون اكيد ولد الناس على ان ديك المراة غتعطيها واحد جوج سوارت، غتخدم كل واحد في المكان في الزمان اللي باغا هي، وانت غتعطيها جوج بيبان عندك. رضيتيني وما زعجتيش الراحة ديالي، راه غنكون لك الزوج الصالح. زعزعتي راحتي وخليتيني مشكل وما كتقلبيش على الراحة ديالي، غنكون اب لوليداتي ورجل ينفق عليك، لا اقل ولا اكثر. صافي، ينفق عليك، كولي وشربي ونعسي ولبسي، فهمتي؟ بالقاعدة، الرضا ديالي عنده ثمن، انا راجل الرضا ديالي عنده ثمن، باش فهمتيني خاصك ترضيني. ويحيى الراجل اللي بغى ترضيه امراة. تحية لك اخويا، مرحبا بك. اعطيني تعليق صافي وغادي تمشي بواحد السياسة زوينة وهي غادي تعرف اشنو كاين. خويا بغيت ندوي معاك. اييه دوي معايا. شوفوا انا دابا فكرت، فهمتي؟ وفي هذا الاسبوع غادي نحط النمرة ديالي في الانستغرام، ماشي النمرة اللي غتقدروا تواصلوا معايا بها في هذا الاسبوع ان شاء الله باذن الله تعالى. يعني اللي ما توفقش على انه يهضر معايا في ال live وكان بغى يهضر معايا في الخاص، راه غتكون هذه الصلاحية، غنهضر معاكم في الخاص. OK، تحية للجميع ومرحبا بالجميع. يعني اللي باقي ما abonné ش دابا عندي في الانستغرام، كمال الباشا officiel. انا نعطيكم الانستغرام ديالي حيت انا عارفكم، فهمتي؟ ها هو فيه 473، شتيه؟ ها هو الانستغرام ديالي، ديروا لي screen. درتو؟ واحد، جوج، ثلاثة، 473، كمال الباشا officiel. يلا النمرة غتطلع حدا هاد يوما ما سأكون ما أريد، غتطلع هنا نمرة التليفون. وتحية للجميع. عطيوني التكبيس وال partage، ما تزاوش ليا من التكبيس وخليوني على خاطري. عطيوني التكبيس وال partage. عندنا 1000، خاصني نلقى 1000 ديال ال partage لتحت باش يلا نعرف التعامل التفاعل اللي عندي. امين خويا، مرحبا بك. هنا خاصني نكون عندي ال partage والتكبيس. عندي 1100، ما يمكنش انا عندي 1100 ون partager ال live 140. واش انا عندي الوهمي؟ هنا عندي الوهمي. الا كنت عندي الوهمي نعرف. راجلي 10 ايام وانا مناقشة معاه ولم يبادر ببداية النقاش. علاش والتواصل؟ كيفاش نتصرف؟ ام الاولاد، ام الاولاد غتحيدي اول حاجه، غتحيدي لك ام الاولاد. ام الاولاد في خاطرك، في دماغك، وكتبي السمية ديالك وامني بها ووقفي على رجلك اختي، الله يرحم لك الوالدين. ام الاولاد ملي عمل سميتك شفتك كتموتي على الصاني كروه والكراطه والجفاف، غادا تجري باش تكشيطه. اختي واختي انا مزاوق، تقعدوا ليا شوية وتقاعدوا، حيدوا منها وحيدوا لي الكرش، حيدوا لي الكرش ووقفوا في ديوركم، ووقفوا في ديوركم. وراجلك راك باغي توقف. راه نتوما شوفوا، غنقول لكم واحد القضيه، راه حتى حاجة ما بزز، راه حتى حاجة ما بزز. راه ما كايناش شي حاجه، ما كايناش شي حاجة غديريها. والله مزيف حياتي. ما كايناش شي حاجة غتخليني نهضر معاك وانا ما باغيش. ما كاينش شي حاجه، يكذب عليك كذاب. اللي ما جابته محبة ما يجيب حزاره. لو كان شي حاجة غدار انا نقولها لك وانا سابقكم في هادشي. الحاجة اللي غتخليني انا نناقش معاك ونهضر معاك هو انسانه كنحس معاها براحتي، كنحس معاها براحتي. شوفي راحة راجلك فين وطمحي ليها وما تعطيش اكثر من تاخدي، باش تبقى هذيك الراحة ليها قيمة ويبقى عندك هدف، يبقى ليا هدفك نقلب عليه ملي نبغيه. اعطيوني عقلكم، راه الله يهديكم، راه نتوما غالطين بزاف، والله حتى غالطين بالله. الراجل اللي غتبداي معاه بالغوت وبالنقير، سمحي فيه ولا يسمح فيك. شتي هذاك شريك الصراعات الخاويه، الصراعات ديال الحازقين اللي فيها العائلة وفيها النساب وفيها عمتي وفيها هذه صراعات ديال الحازقين ديال العائلات، كلشي حاضي كلشي، حتى واحد ما داير شي حاجة في حياته، كتبقاو حاضين بعضيات. اختي الا كانوا الصراعات عندهم قيمة راه حنا طموحين ليهم، ما كانش ليهم قيمة ما عندنا ما نديرو بهم. صافي، راه باينة الحياه، راه باينه، راه c'est normal ما تبقاش عندك الرغبة حيتاش ما لقيتيش اللي يفهمك. وانا كنقول لك ما كاينش شي حد غيفهمك. الشيء اللي قلبتي على اللي يفهمك بقيتي تم. قلبي على اللي تعجبيه ويحترمك، صافي، وغادي تكون الامور في صالحك، غتكون الامور في صالحك. وانا كناكد لك هادشي. ياك انت بغيتي العقلية ديال الراجل، راه كنهضر معاك انا، راه عاشرتهم بجميع الاعمار ديالهم. راه اللي كتخليه كيدورك في دماغه وفي قلبه هو انك عاجبه، ما كايناش شي حاجة اخرى. لو كان الخير فينا ما نفوتوش خواتاتنا اللي والديهم لينا مواتنا. عا باش نقول لك هذاك الشيء تيا، واش كاينه شي وحده دابا انت التعامل ديالك مع خوك غتجي شي وحده ديرو معاه الامور اللي تعاملتي معاه بخوك؟ وراه شحال من اخ ما عاقلش على اختو. امتى كيوقف معاها؟ ملي كتكون مجوجه بشي واحد لاباس عليه، هذيك الساعة كيسول فيها ويتسخر ليها وصافي. قانون العلاقات، اعطيني نعطيك، خدتي ناخذ، وخليونا هانين من المشاكل. راه معظم المشاكل اللي نتوما فيها دابا يا عطاء اكثر من الاخذ، يا اخذ اكثر من العطاء، صافي. والفيلم داير على هادشي. راه واخا راجلك، راه واخا مرتك، راه كنبقى هاني. لا عرفت لي ليا واللي عليا كنبقى هاني. انا ما باغيش ندخل انا في داك الشيء ديال الحب وداك الشيء ديال روميو وجولييت. لا اختي، لا خويا، انا باغي شوف، انا باغي الهنا ديال راسي. بنت الناس هاكي اري، هاكا ولد الناس ارا، صافي، خلينا مزيان. الهدف كان مشترك راه حنا طامحين ليه، ما كانش مشترك خذ القرار ديالك وتحمل المسؤولية ديالو، ما تدخلنيش انا في العقص. الهدف كان مشترك، غنبادر معاك وغتبادر معايا وغنتنازل وغتنازل. ما كانش مشترك خذ القرار ديالك وتحمل المسؤوليه، صافي، ما تصدعش ليا الراس ديالي وغنبقاو هاني. غنبداو حنا نهزو. حتى كاينه شحال من وحده دابا باقا كتحل في المشاكل ديال راجلها، كتنصحوا انه ما يديرش، وملي كيدير هي اللي كتفك ليه المشكل ديالها. مول الخضرة العزيز، ما كتنصح وما كيتصنتش ليها، كتقول ليه ودي عندك، ما يتصنتش ليها، ياك كيمشي يدير، كيوقع في الغلط. اش كدير هي؟ ماشي تبقى تشوف بعويناتها، كتمشي تهزو عاوتاني وتقعدو وتوقفوا على رجلو. في نظرك انت الا كنت انا عارف انني ملي كنوحل كتجي وحده تهزني، وراه غنبقى نوحل. ولكن ملي كنعرف على انني انا والطوفان، راه كناخذ بزاف الاعتبارات قبل ما ندير شي حاجه، فهمتيني؟ دابا لا حطينا لك واحد ال piscine وحطينا لك 100 nageur وانت ما كتعرفيش تعومي، وقلنا لك راه شوفي الا غرقتي راه غايهزك ال 100 nageur، غتلاحي، ياك؟ لما لقيتيش ال 100 nageur غتهزي سروالك وتدوري، غتعرفي راسك انا لا فونديتي لا قاعدك شي واحد رجميني وسعفوا الباشا وغتهناو في عقولكم. راه حيت هي بحال ما هكا، حنا ما كنقلبوش على واحد تكون عنده مبادئ ولا يكون عنده استراتيجية ولا داكشي، ما كاينش داكشي، ما كاينش في الارض الواقع. كنقلبوا على واحد يتحمل المسؤولية ديال الخطا ديالو ويناقش معانا. ناقش معانا راه حنا معاه، ما ناقش معانا ملي دخل في الحيط بقى جالس حداه. وراه هادشي اللي كاين، وسمحوا لي على قساوه المشهد. هو مسطي وتي غادا تابعه، هو مسطي وتي غادا تابعه، ما باغي يدير دار، ما باغي يدير دوار، ما راكب على طوموبيل، ما شاري محل، ما داير projet. يا ودي الله يهديك، راه هادشي اللي غادي ديرة ما خدامش لك. وحميد، حميد الله يهديك، عاد صنت لي هادشي اللي كدير مع عائلتك راه ما خدامش لك. وحميد، هاد الصليح اللي كتصلح في داركم راه ما خدامش لك. وحميد، هاد الفلوس اللي كتعطي لخوك راه ما خدامش لك، راه واحد النهار يتزوج ما يعقلش عليك. وحميد، اختك راه مصوفيه راسها وكتقلب على راسها هي وراجلها وولادها، وانت داير فيها المصلح الاجتماعي، داير فيها رسول، هو داير فيها النبي في الوقت اللي ما بقاوش فيه الانبياء. واش شريف، واش تزوجتي؟ تزوجتي المصلحة الاولى لعائلتك الاولى. بقاو تخربقوا، طيروا هنا، طيروا هنا، طيروا هنا، طيروا هنا، حتى كتبقى لكم شيطان لكم هذيك المراة وفاقسينه، ما كتبقاش حتى مرا، كتولي carcasse. ملي كتجي تعيق بالقالب وكتشوف في هذيك المراة، اش كتشوف؟ كتلقى وحده ركبه السكر وال tension، ولات كتمشي عوجه، صافي، وكتجمع عليك حتى من هنا ومن هنا، وكتولي جالس في القهوة حاضر لينا الكره ولا كدوي في السياسه، صافي. انت ما درتي والو في حياتك وكدوي في السياسة ديال البرتغال مع يوغوسلافيا، ما فهمتش. وتنوض تهز، تنوض سير قلب على راسك. اش سي هضره الخاويه؟ يا كاين هادشي ولا ما كاين؟ كاين ما كاين؟ لا يدير والو ويجي فقاسنا حنا. يلاه السيد ولا كيفهم في فلسطين، وفلسطين راه ربي ذكرها في القران وعارفين النتيجة ديالها. شوف عاد الحل ديال حياتك اللي ما باينش، مظلم. مالك مسخوط الوالدين؟ فقصتي المرا وفقصتيني تا انا معاك. مساخيط الوالدين ما عادش باغيين يديروا. oui دابا المصيبه ديال العيالات شنو؟ وان هذاك البوركابي اللي مجوجه به ومآمن بالعالم كامل وبالافكار ديال. وتصوروا غنقول لكم شي حاجة خطيرة وغتبقاو تضحكوا. ويقد يجي وحده صغيره، واحد صغير يقنعو، واحد صغير قد ولادو يقنعو، هو يقول لك عدو الصح، وانتيا لا، حرام حرام انتيا، حيت هذاك الشيء هنا في القلب، في القلب هنا في القلب. اللي يقول لك لا انت لا، يا ودي الله لا، عدو الصح، عدو الصح قد ولادو. باش تعرفي على ان ملي كتكون العلاقة فيها السم راه ما غتنجحش بزاف د الحوايج، ما ناجحاش ما ناجحاش ما ناجحاش. والخضره العزيز الغالي، تحية ليك. مو مرحبا بك كمال. واش الحل الزوج اللي يقول نجيب لك هديه ويعاود يقول لك نسيت؟ واحد مجوج بهبيله صافي، راه مرة هبيله صافي، هبيله مسكينه صافي، عادي بقى هبيله. طاليان انا كيفقصوني غير الطاليان، اما الراجل انت على بغيتي تفقسي تفقسيش. ربي لك الببوش وتيضحكي لك مع راسك. حياتها زوينة، الصغر راه ما كيدومش، والزين تا هو راه الصحة ما كدومش. سي بنادم يعيش ليه الحياة ديالو، فهمتي، بما يرضي الله تعالى. وتا حنا نجلسو نصليو الله اكبر صافي، ربي يغفر الذنوب كلها الا اللي بينك وبين البشر. نجيك من الاخر، انا راه عقص تعاويد الخاوي، واحد حدا كينبح بحال المالينوا، وعلى فتك غتشوفي ياكلوك الدياب، وانت كاين شي ديب اكثر منك انت، تراه ماشي كلتيها انت، تراك نهشتيها، ترى فك ديب وفك كلب وفك تمساح. ايه الدياب راه بعدا اليوم الحل، قال ما مشاتش عندهم ما يجيوش عندها، راه تا اللي امنت لك وعطاتك الغالي والنفيس ولقات فيك متعدد السلالات، ما عرفتك نسر مع مصيبة كحلة، حتى السحور ما قرش فيك مسخوط الوالدين. طيب تعالى هذيك الهبيله اللي كيقول لها راجلها غنجيب لك cadeau وكيقول لك نسيت، بقاي غادا في ديك الهبلة ديالك، راك زوينة انت، اقسم بالله الا زوينة، خاصك عاد تكوني كما متخيله صافي، خليك ما مفك لا سم لا والو، هبيله ما ينسى، قول ليه غدا جيبو، بقى غادي معاه بديك ال rythme اختي صافي احسن لك. فين شو كاين لا تكبيس لا partage، يعني غيفقصوني في صحتي. 100,000 نوصلوا ل 100,000 تكبيس و1000 ديال ال partage. يلا واحد السيدة قتلها تلاقيها مسكينه اليوم في ايطاليا بقات فيها مسكينه. واحد السيدة قتلها قتلها طليقها، انت تجيب الخبار، قتلها طليقها مسكينه مسكينه. ودابا حنا بغيتي تخلعينا في هاد ال live؟ ها وماذا سنستفيد حنا؟ هو خلعتيهم دابا كاع المخطوبة، شكون هو طليقة صافي مبقاوش طلقوا. هي نكرت ليا النص في المغرب. عطيتك يوسف partage، تبارك الله عليك، الله يحفظك يا حمزة، مرحبا بك. انت مالك تقلبي على قرات الصحبة؟ ما يمكنش، اوه ما يمكنش، ما يمكنش. حمزة مرحبا بك، ربي كبير اخويا. تصنتوا ليا مزيان، تصنتوا ليا مزيان. انا راه قلتها ونعاود نقولها، ملي تبغيو تزوجوا سيروا زوروا اطباء نفسانيين، والله العظيم الا شوف قسما بالله، قسما بالله وما تاخذوش كلامي باستهزاء. قبل ما تزوجي سيري شوفي العقلية ديال هذاك الراجل والعقاد، واش تقد تعالج ولا ما تقدش تعالج. وكذلك الرجال يمشيو، راه حيت كاينه شحال من وحده دايزه من امور ما غاداش تقد تكون زوجه او ام، وتا راجل دايز من امور ما يقدش يكون اب او زوج. وسمحوا لي على هذه القضية، ما تاخذوش كلامي باستهزاء او بغرابة، والله هنا في هذا الزمان الا خاصنا نديروا هذا الامر. اي واحد تيحس بان شريكو مزعج، شنو مزعزع تهرب. شوف يا نادية، شوف نقولك واحد القضية. دابا حنا حلينا الباب لاي واحد، راه ولا الزواج. علاش دابا كثر الطلاق؟ حيت الزواج ما بقاتش ليه شروط، ما بقاتش القيمة الصحيحة ديال الزواج، انه واحد يجي يخطبك من عند والديك، فهمتي، ويتسناو الموافقة ديالك، وانت ها باك يمشي يسول، وليتي انت كتشديه من يدو وكتدخليه للدار وكتفرضيه على باك. شتي فين وقع؟ شتي فين كاين المشكل؟ قبل كان كيشوفوك، كيجيو يخطبوك، ياك؟ كيجيو ولا ما كيجيوش؟ باك اش كيدير؟ كيمشي يسول على داك ولد الناس، يسول الدرب ديالو والعساس فين غتسكني كذا. دابا انت وليتي شاداه من يدو بحال هكا وكتجيبيه للدار وكتقولي لامك راه باغا، هضري مع با. من الاخر اش غيدير باك قدام رغبتك انت؟ وحنا عارفين على ان حول بغات شي واحد تجيبو الله، واخا ما عندوش يوقع. الا قرنتي عينيك على شي واحد راه عمرو قلبكم بالله، والله تجيبو حوا، فهمتيني؟ نتوما خربقتوا الوقت. هضر لينا على بن جلون مسكين، والله ما خباري شي حاجة. اول حاجه، ثاني حاجه، انا ما كنهضر على حتى شي واحد، كنهضر على حتى شي واحد. عمركم تجيو عندي تقولوا لي هضر على شي واحد، فهمتي؟ اي واحد القدر ديالو مكتوب ومحسوم، فهمتي؟ حنا خاصنا ناخدو استنتاج او موعظة من الحياة ديال الناس، صافي وكفايه. نشوف انا الاخطاء اللي داروا فيها وحدين ولا كذا ونحاول انا نتفاداو. نبقاو نهضروا عليه، راه ما نهضروا على حتى شي واحد. وعمر شي واحد يجي عندي الله يبان ويقول لي هضر على شي واحد، انا ما كنهضر على حتى شي واحد. شاد العالم ديال السوشيال ميديا، انا شاد تليفوني ومبعد عليه. واش عمركم شفتوني هضرت على شي حد؟ عمركم شفتوني طاقيت شي؟ عمر كيعيطوا لي الدراري ديال السوشيال ميديا كاملين نديروا قهوات على، عمركم شفتوني بشي؟ واحد راجل كبير في العمر وفي العقل، فهمتي؟ ما غنجيش نجلس في سناك ونبدا ندير ستوريات، ما كيعجبنيش هادشي، فهمتي؟ حيت انا عارف هادشي واحد الوقت غيحبس، مابقاش انا، فهمتيني اختي؟ السلام عليكم. طيب تعال واحد انا هنا، انا مع هذا، ونمشيو نكريو الرونج ونبداو داكشي. حنا راه درناه. تزوجت 24 عام، و 24 عام تزوجت، نعاود لك تبكي، فهمتي؟ عاودت لكم على حياتي انا كتاب 19 عام، عارف انا اللي ما كتعرفش. نعاود لك تبكي، ما كنتش نصاحب حتى مع اللي قدي. هي تعلم جبني انا استاذه كتقريني ولا فهمت؟ نعاود، خليني ساكت. نتوما غتقربوا لي عليها، عطيني تعليم. صاد حنا مسطين، هذيك اللي كتقرا معايا كاع ما هذيك، انا باغي هذيك. يلا يا ودي الله يهديك. لا صاحبي، واحد صاحبي كان كيقول لي انت مريض، انت مونغوليا، انت ما فهمناش. طبعا التعليق فراني بتعليق غنبدا وهو اكيد العديان. انا شوف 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 كي كيدير ليا بعينيه، شوف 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 شوف، نعرفك خطير. 1300 زعما هادو كاع باغي ليا الخير. الناس طالع عليهم 80 في ال live وواحلين 1300. ما بقيتش كنفرح بال live طايح وحق الله العظيم. علاش وليت كنلعب جولات بزاف؟ حيت نتوما انا كنعرفكم باغي ليا الخير بزاف. اخي كمال، اشنو ندير مع راجل؟ كمال فراني، شكون هي انتيا؟ غندير لك abonner يا اسماء، صافي قربتي تاخدي مشرفه. اخي كمال، اشنو ندير مع راجل كيعزل الفراش، نهار يبغي العلاقة يجي ويرجع تاني ويولي سقران؟ ايوا صافي، ايوا صافي. دابا شنو انت ملي يبغي العلاقة ما تبغيهاش تيا؟ هي تقول لي وانت شوف نقول لكم واحد القضيه، راه التومه ديال العصا وديال يشدك من شعرك شي واحد ويبقى يديفك ويجيفك بحال ما هكا، فهم؟ يدي ينتفك مزيان حيت مكلخه وكنتي كتسقطي وبواله. راجلي كيقبل الفراش ملي كيجي العلاقه، واخا لا لا، حنا كيفرق الفراش ملي كيبغي هو العلاقة كيجي، وملي تبغي العلاقة سيريتي وهنينا صافي. تاتي من تبغي العلاقة بدا يتسرح، درتي ليه وسيري جالسي حداه وقول ليه هذاك الشيء اللي كيقول لك ملي كيبغيه، تاتي قوليه ليه صافي، باش الا قال لك لا ولا داير شي حاجة تاتي تكون عندك رده الفعل بحال هذيك اللي كانت عنده هو، صافي. وغتبقاي تيه هو هنا وهو هنا، تطلع عليه في راسك ويقول اختي عاد جلسي بلاصتك انا جاي حداك. صافي وغادي تقول يحيى الباشا. والله الحل ساهل ساهل الحل. راه نتوما معقدين، نتوما دايرين ديك الكبرياء الخاوتي. خبره كبرياء خدميه في شي كبرياء خدميه قبل ما يعوم عليك الماء. ملي عام عليك الماء وملي يعرف قناتك وعارف هضرتك وشام ريحتك كاع، حيدي الكبرياء. اني الكبرياء ما واكلش هذيك الساعه. كبرياء الناس راه كيدخلوا به، كيركبوا به، كيسكنوا به، فهمت؟ فهمتي؟ وجي عندي نعلمك، نوريك انا الكبرياء ديالك امتى تخدمي وامتى désactiver. واصلا مع من تاكتيفا بعدا تي واخده واحد نعاود لك تبكي، اش من كبرياء باغا تخدمي معاه؟ حتى نتوما كتوليو تقلبوا على الزواج ديال الله يحسن العون. والله الا الزواج ديال الله يحسن العون، تيبقى يعرف داركم هانيه مع قبك ولا الحال هذا. وتا حنا باش نعرفوا شنو كاين. وصافي راه الرجاله دابا ولا كيجيهم الزواج ساهل، كيقول لي تا مليون في الصداق نجيبوها وتسكن مع امي والله يعاون. راكم طلعتوا نتوما السومه، حنا غادي غنعرفوا القالب فين كاين. راه تما بقى شناهو كاع بنادم علاش كان كيضرب تماره ويخدم وكذا ويحاول يدير السكن ديالو؟ حيت كانوا الرجاله كيجوجوا عيالات كيقول لي اسمح لي انا ما نعطيش بنتي، بنات العائلات، فهمتي؟ ما نعطيش بنتي انا، اسمح لي، واش انا بنتي كتنعس في بيت فيه 12 متر ولا 3 متر ولا هادي، نمشي نعطيها انا تولي تبول في طواليط مشتركه؟ كي غنديروا لها الطواليط؟ اجي سكني مع امي، كيقتلوني كيعذبوني، فهمتي؟ وفين كيجيبوا لي الذبوح؟ ملي كيقول حنا ما بغيناش الريبه، حنا ما عندنا ما نديروا بالريبه، فهمتي؟ وما عنده ما يدير بالريبه، ولكن تدخلي الدوشي في دوش واحد وتخرجي تيدخل بواه، هذاك الشيء عادي، فهمتي؟ يقد يدخل خوه، فهمتي؟ عادي، تقدي تجفي قدام عائلته كامله، عادي، فهمتي؟ هذاك الشيء ما فيه، هذاك الشيء ماشي ريبه. ما فهمتهاش. 90% ديال العيالات ملي كيدوشوا كيطيح الشعر ديالهم في الدوش، كاين ولا ما كايناش؟ كاين. واش هذيك المراه مالها غتبقى تجمع في الزغبه؟ مالها قرده غتبقى تدور مال؟ واخا تدوش مرتاحه، تهز peignoir ديالو وتمشي تكا في ناموسيتها تيجي لنا سيدنا قدر، فهمتي؟ ترتاح دوش. وتي واخد وحده كتلبس في طواليط، كتلبس في طواليط اصاحبي، دوش في طواليط، تلبس فيها، يدخل بوا كيفرقع فيها قلبوله، يخرج، ترجع هي تنسى قرصونها، مصيبه كحله. ويجي يقول لك انا ما نديرش الريبه. يا ودي يا باس سكتنا، كون ما تزوجتيش وسكتينا، كون عا ما تزوجتيش وهنيتينا. جواج ديال الخرا، جواج ديال المشاكل والصهد، الصهد يا عباد الله، الصهد. ما المرأة ما عرفت الصهد الصهد الصهد. هنا كوزينه فيها ثلاثه، طواليط فيها جوج، الماكله فيها سته. واش هذيك المرأة كي بغيتيها تكون انت؟ المرأة اللي ما تلبسش اللي بغات في دارها وتجلس فين بغات في دارها وتاكل اللي بغات في دارها، يحسب لك انت خدتي مرأة؟ ما خدتيش مرات، والله ما خدتيها بالرب. تهبيل تا وسط الضغوطات كامله بغيتيها تعجبك. كي غدير هاد المرأة؟ كي غدير؟ حيت انا كنستغرب وسط هاد العالم كامل حاطه في الفضاء وبغاها هي باغا تعجب وسط المرأة ما تعبرش حتى على شعورها في بيت الناس، تسمع امو تبدا تنقر. المرأة علاقة حميمية غديرها مشات عامت قودتها، تنوض لها امك هي الاولى وباك يبدا ينقر على امك وهي ما فاهمه والو مسكينه، حيت باقا صغيره ما فاهمه والو. امك تنوض كتقول لك انا ما درت لها والو، هي كتغوت. علاش؟ حيت جبتي لها صداع، حيت شريف العلاوي السطايله بعد منه ولا كيقول لها ولا باغي ينغنغ، هو ما بقى كيدير والو باغي ينغنغ، مصيبه. اخليو داك الشيء، اخليو داك الشيء قصه اخرى هذيك اللي هضرت لكم عليها. والمسكينه هي ما فاهمه والو، كتقول كتجي حتى في العشيه مهدوته حتى عالم بك الله، تجي تكا تبدا تشكى لك تقول لك انا ما درت لها والو، بدات كتخوت عليا حتى ما فاهم والو. نوض الصداع، نوض الصداع، الصداع في دارهم. علاش؟ علاش؟ حيت السيد بغى يتزوج صافي وموت هي باركه، فهمتي؟ على اماتي هما غاديين يجوجوا عيالات ولادهم ويجلسوا معاهم في الديور. بغيت لكم مصيبه من عندي انا، قسما بالله اللي عندها بارتنا وغادا تزوج بولدها وتجلس معانا، بغيت لك لالو، انا بغيت لك شي مصيبه من عندي انا. لا مرا مزيانه، لا تي مزيانه، لا دري مزيان، لا ولاد كيطلعوا مساه، كلشي مخنوق. الدراري ريوسهم كيطلعوا كبار بالحزاق ديال الوالد بيوتها. من خلق بقومة هي البيت فرقيلي ولا بعد تيسير ديك ويلي. انا لك ويلي، لا يا راني نشويها ولا ندير لها شي حاجه. انا قالت لك ويلي وانت. تزيد يا خالتي بعدي مني العار. شي منيض معمش، شي نايض هذا البيت مسدود ونيا حاول جواج ديال العذاب صاحبي. وتصور هاد الصهد وبيت مسدود عليك ودري ناعس حداك، يلا كي غيخرج الدري ما يخرج فيه تاخر سينابسي. بغيتي الدري يطلع ذكي، والدري كيطلع ينوض مع الصباح يبدا يبكي، خارج من الدار حال فمو، امك حتى هي ما فاهمه والو. راه كنقول لكم دوكو الدري، راه كنعرف العياشيه. تياش من عياشيه؟ واش ما فاهمه والو خالتي؟ خالتي راه ما فاهمه والو العياشيه. نعاود لك تبكي اي تعليق. والله الا شي مزيان نقولوا باش يعيق بنادم، باش انت فين خالتي غادا تزوجي بولدك ومجلسه حداه؟ تي مالك هاد الحالة؟ اش بغيتي عند راسك؟ واش بغيتي عليك الدريه؟ الله خلقنا احرار. ترى كاين اللي خانقوا حوايجو دابا لابسهم وخانقين. انت مشيت منكم، تحياتي صافي. غادي تولي تقول ليه سير سير دير دارك وتزوج، وفعلا سير كري ولا سير شري. شتي انا تجي عندي تقولي لي دفعت معاه في appartement ودرنا 50-50، نقول لك برافو عليك. تقول لي سكنت مع دارهم نعلك. تقول لي خرجت خدمت وتعاونت وياه في الكرا، نقول لك برافو عليك. تقول لي راه مشيت سكنت عند مو، راه نعلك. والله تنعلك بالله، حيت تخربيقه هذيك غادا ساكنة عند عدوستك تخربيقه. كاينين شي حوايج كاينه بوحدها، هو الولد الوحيد ولا هو الولد البار، واخا يكون ولاد اخرين متفق معاك، هي بوحدها فهمتي، وراجلك عنده الامكانيات، ولكن السبب ان يسكن معاه مولا يمشي يسكن عندها، فهمتي. كاين امور، كاين استثناءات قليله. انت غاده صاحبتي وراضيه بالمكتوب، وفين غاده وفين جاية؟ ونعاود لك تبكي.